دابا غادي نحاولو اننا نحسبو لا فورس. دونك عندنا دابا اول حاجه عندنا واحد الكره اللي كتحرك فواحد المسار دائري ورابطينها بواحد الحبل. دونك فحال هنا يديك وانت تدور الكره فواحد المسار دائري بشكل اللي هو افقي. دونك السؤال هو اول حاجه عندنا لو غيون ديال هذا المسار الدائري هو 50 سنتيمتر، و لا فيتيس اللي كتحرك بها الكره في هذا المسار الدائري هي 20 متر بار سكوند. دونك السؤال شنو هو قال لك كالكولي لا فورس ابليكي بار لو تونسيون سور لا بال. دونك فين؟ في لو بوين A، في لو بوين B et في لو بوين D et في لو بوين B، c'est-à-dire في الفوق ديال المسار، وسط المسار والتحت ديال المسار. دونك نحاولوا نحسبوا هاد لا فورس دو تونسيون. دونك في البوين A عندنا 3 ديال القوى. القوة الأولى هي الوزن ديال الكرة، القوة الثانية هي لا فورس دو تونسيون، يعني القوة التي طبقها الخيط على البوين A. وعندنا كما كنعرفوا عندنا لاكسيليراسيون سنترال اللي دائما كتكون متوجهة نحو الأسفل، يعني متوجهة لو سونتر ديال لو سيركل. دونك كيف كنعرفوا ان لا سوم دي فورس اكستيريور كيساوي لا ماس فوا لاكسيليراسيون. دونك درنا الاسقاط ديال هاد ليكواسيون على او زد، واعتبرنا ان هذا هو المنحى الموجب. اذا عطينا بي بلس تي كتساوي ان فوا ا بلا متجهة. دونك بي بلس تي كتساوي ان فوا لاكسيليراسيون سنترال. دونك كيف كنعرفوا ان لا ماس فوا لاكسيليراسيون سنترال كيساوي لا فورس سنترال. دونك لا فورس سنترال كتساوي الوزن اللي هو بي بلس تي ا اللي هو لا طونسيون ديال لو فيل في البوين ا. دونك حنا باغيين تنقلبو على تي ا. دونك تي ا كتساوي لا فورس سنترال موان ام جي. دونك كيف قلت لكم ان لا فورس سنترال كتساوي لا ماس فوا لا فيتيس ديال لو بوين ام او كاري سور ار. كنعتبروا ان لا فيتيس ديال في اي يونيفورم، كنعتبر ان لا فيتيس ديال بوين ديال في يونيفورم. دونك موان ام جي. دونك دابا غيبقى لينا غير اننا نعوضو بلي فالور. دونك عندنا جي كتساوي 8.8، لا ماس كتساوي 2 كيلوغرام، ار كتساوي 50 سنتيمتر، اي في كتساوي 20 متر بار سكوند. دونك متنساوش انكم تعوضو بلي لي سيستيم دي فالور انترناسيونال، سيتادير لي زونيتي انترناسيونال، يعني ان ار خاصنا نحولوها المتر. دونك غادي نلقاو ان لا طونسيون دو في لو بوين ا كيساوي 1580.4 نيوتن. دابا غادي نحسبوا لا طونسيون دو في لو بوين بي. دونك في لو بوين بي عندنا في البوطون في التحت ديال لو ساكل. دونك لا رسمنا يعني لي قوة اللي كتطبق على لو بوين ام في البوين بي. دونك عندنا يعني عندنا لو بوا ديالو اللي البوا ديما تيكون متوجه نحو الاسفل. عندنا لو طونسيون دو فيل فهاد لوكا عندنا طالع الفوق، وكيف كنعرفوا ان لاكسيليراسيون سنترال توجور طالعه الفوق. دونك دابا غنعتبروا ان هذا هو المنحى الموجب، هاد من هنا لهنا هو المنحى الموجب. دونك غادي كيف كنعرفوا ان لا سوم دو فورس اكستيريور كيساوي لا ماس فوا لاكسيليراسيون. دونك لا طونسيون دو فيل في البوزيتيف موان بي كيساوي لا ماس فوا لاكسيليراسيون كيساوي لا فورس سنترال. دونك لا طونسيون دو فيل او بوين بي فهاد لوكا كيساوي اف سي بلس بي. دونك la tension de fil au point P كيساوي mv au carré la force centrale كتساوي mv au carré sur r plus m fois g. دونك غنستخدمو نفس لي فالور اللي قلت لكم في الفلوكا ديال في البوين ا. دونك نلقاو ان تي بي كتساوي 1600 نيوتن. دونك في هاد لوكا هادي كنلاحظوا ان تي بي كبر من تي ا. شنو كيعني هذا؟ كيعني انك غادي دير واحد الجهد كبير باش تطلع الكرة في البوين بي بالمقارنة في البوين ا. يعني
يعني في البوان بي كيف كتلاحظ ان لو طونسيون دو فيل في البوان بي كبير، يعني عندي واحد الجهد كبير بالمقارنة مع لو بوان A. دونك دابا غنشوفو لو طونسيون دو فيل في البوان دي. دونك لي فورس لي ابليكي في البوان دي هي كيف كنعرفو ان راه كاين هنا لو فيل، هذا هو الفيل. دونك عندنا لو بوا ديال لو بوا ديال هاد الكرة في البوان دي اللي هو بي، وعندنا ان لو فيل كيطبق على هاد الكرة واحد القوة اللي هي عندها هاد الشكل هذا، وعندنا لاكسيليراسيون نفسها عندها ديما كتمشي لا سونتر، سيتادير غيكون عندها هاد المنحى. دونك كيف درنا قبيله، دونك لا somme des forces extérieures qui يساوي la masse fois l'accélération. دونك لا درنا الاسقاط في horizontalement، درنا الاسقاط horizontalement. دونك بي كتمشي كتبقى لنا تي كتساوي la masse fois l'accélération centrale كتساوي la force centrale. Donc faites le cas la tension de fil au point D qui s'appelle la force centrale qui s'appelle la masse fois V au carré sur R. Donc عندنا la masse ديال الكرة كيساوي 2 كيلوغرام، عندنا la vitesse ديال الكرة كنعتبروها uniforme donc كتساوي 20 متر par seconde، و عندنا le rayon ديال المسار ديال الحركة كيساوي 50 سنتيمتر. دونك متنساوش تحولوا 50 سنتيمتر المتر فاش كتعوض بلي فالور. دونك لو طونسيون دو فيل او بوان دي غيعطينا 1000 لو طونسيون دو فيل او بوان دي عطينا 1600 نيوتن. دونك راني غلطت في لو طونسيون دو فيل او بوان بي، غيكون لو طونسيون دو فيل او بوان بي غيكون تيساوي 1619.6 نيوتن. دونك نتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم. لا عجبكم ما تبخلوش علينا بلايك وشير وسبسكرايب باش ان شاء الله يكونوا الفيديوهات اخرين. وشكرا.